لاول مرة في ال micro d'accueil باش نقدم ضيفي عرفتوه الناس الكل ب reprise غنية يا صاحب الجاه، يا سيد يا صاحب الجاه، اللي هو ادم لبان. ادم مرحبا. على السلامة. عيدك مبروك ادم. يعيشك علينا وعليك. كبرت عليا ادم par rapport للاول intervention وقتها في برنامج مع ابو بكر برانكيشة وقتها. كبرت، تبارك الله تبارك الله. كبرنا يا بي. شنو احوالك ادم؟ الحمد لله. ça va؟ الحمد لله ça va. اسمعني، كي نقول لك يا صاحب الجاه شنو ذكرك؟ ذكرني باول غنايه كنت حاضر في الاستديو وسجلتها، وغنايه معناها تعرفت بها في القروان. شنو اخر؟ في التسجيل، في الغنايه، في الاستوديو، شنو ذكرك اخر؟ حاجة باهيه. شكون هم الاشخاص اللي ذكرك بهم؟ ايمن لسيق. ايمن لسيق، ترى قول الو. الو. عيدك مبروك يا ادم. عيدك مبروك يا ايمون. عسلامة. يا اخوي عيدكم مبروك. طيب عيدك مبروك يا ايمن. مبروك صديقي. عيدكم مبروك للناس الكل، سامحوني. ان شاء الله عيدك مبروك خويا. انتم حيين بخير وعيد مبارك على كل مستمعي الحياة FM وتوانسه الكل وجميع الامة الاسلامية ان شاء الله. الله يخليك، ما في بالوش ادم بالحق والله اللي في بالوش. نسمع فيه يقول نوفل عدي تليفون قول الو كاو ما تقولش الاسم. خويا ان شاء الله عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم بخير. يعيشك يا ايمون. الدوما راه وليد باهي وان شاء الله ربي يوفقه وان شاء الله ربي يعطيه. ربي يفضلك خويا ايمن. صوته باهي وعنده مستقبل ان شاء الله باهي، juste يخدم على روحه ويركز ان شاء الله. هو قاعد يتبع فيه شوية انا توا على les réseaux sociaux، قاعد يعمل في حاجة باهيه وقاعد يخدم في حاجة باهيه. ان شاء الله ديما نشوفوه متوفق ونشوفوا الناس اللي تحب الفن واللي اصواتها باهيه، هذيك من اكثر الناس اللي نجم نشجعها معاك. باهي، قبل ما نرجع لك ايمن، ادم قداش عندك ما تواصلتش مع ايمن لسيق؟ لا نتواصلوا ونحكيوا. لا قداش؟ البارح بركة بعثت له باركت له على اغنية جديدة. البارح باركت له على اغنية جديدة وهو اليوم في ال direct. مبروك عليك، ما يستاهل ايمن، سمعناها وعديناها برشا مرات على اذاعة الحياة FM. محلاها الغنية وان شاء الله يا ربي توصل بها للمبتغى نتاعك، l'objectif، خاطر كل فنان عنده objectif نتاعو، donc هذا هو المهم، لا ارقام يوتيوب لا حتى شيء، ديما كل فنان عنده l'objectif انه باش يوصل بها الغنية دي. نتمنى لك الخير، حبيت نعيد عليك وحبيت هكا تكون surprise صغيرة ادم اللبان. ميرسي خويا، طيب يعطيك الصحة وان شاء الله عيدك مبروك. وانا فرحت برشا اني انت رجعت للمستير لداركم، سلم لي على العائلة الكل الموسعه نتاعك. ربي يخليك يا ايمن يا باهي. هذا خويا ربي يفضل لك ما عندك. عايشك يا سيدي. ربي يفضل لكم ما عندكم. merci beaucoup، ان شاء الله عيدك مبروك ايمون. نشوفوكم كيف الفرحة. الله يخليك، يعيشك يا سيدي. مزيد من التعلق الفنان التونسي ايمن لسيق، هكا كانت مفاجاتنا ضيفنا ادم لبان. ادم باهي. ميرسي. وفات ال surprise. ما كنتش متوقع والله، نسمع فيك خاطر تقول نوفل وفي بالي ما عملها لك حتى حد. لا لا. الحمد لله الحمد لله عملنا حاجة باهيه.